شنو يحتاج الكائن الحي حتى يعيش؟ الخبز المنقع. إيه. الماء، الخضرة، الماء. هاي الكائن الحي. إيه. زين، هو شنو هو الكائن الحي؟ والملابس، الأحذية. سطل الزبالة. اي، وين يعيش؟ أما الحيوانات بالمزرعات. الملابس تعيش يم الحيوانات؟ لا، تعيش أم العشار. يم العشار تعيش. أم الكناتير. يم الكناتير. أم البيوت. اي، زين، هسه انت كائن حي لو كائن قنادر؟ لا. ها؟ كائن، مو كائن حي. انت شنو؟ كائن قنادر. كائن قنادر؟ يعني تعرفين انت قندر؟ لا. ها؟ كائن حي. انت كائن حي. زين، كائن حي شنو هو قلتي لي؟ هو خبز منقع. هاي.